السلام عليكم البنات، مرحبا بكم على قناتي حلويات سعيدة. الفيديو ان شاء الله اليوم المحنشات الطريقة ديالي على بركة الله. نبداو. ها نتوما بديت خدمت جوج ان شاء الله. كيفاش تقطعي الورقة؟ انا عندي غير الورقة ديال الزنقة، ماشي ديال البخار، بصح الحمد لله قادات لي الامور. معليش ماشي ديما كنلقاو الورقة ديال البخار. نتوما البنات كنقبطوا الورقة كنطويوها على 4 كيف ما كتشوفوا. كتقطعيها. بالنسبة للبنات العقدة راني déjà شاركتها معكم، العقدة ديال كاب غزال. دابا نحطها لكم في صندوق الوصف عادي كيف ما كنخدموها بالمسكه والزهر والزبده. خدمتها، سمحوا لي يعني حتى هذا وقلت نصوركم علاش لا المحنشات، بزاف البنات كيطلبوا مني، سمحوا لي دائما كنتعطل عليكم. مرحبا بكم دائما البنات. هانتوما كنحيدوا دوك الجوانب ديال اللي غادي يديرونجيونا في الخدمة كيف ما كتشوفوا. كنحيد هانتوما الكويره البنات كتكون فيها 8 غرام 10 غرام على حساب نتوما. هانتوما كندهنها كاملة بالزيت، غير زيت sec، زيت المائدة. كنطلق داك الكويره كنكحزها للجنب البنات، لاحظتوا ما حطيتهاش في الوسط، كحزتها للجنب. نتوما تشوفوا الطريقة باش ما يطرطقوش معكم. غير هو صراحة الورقة ملي كتكون ديال الزنقة شويش كتطرطق، ما عندنا ما نديرو، ولكن الصبر وصافي. ولكن بالورقة ديال البخار راه كتجي روعه. هانتوما البنات كيفاش كنلويوها، كنقادوها مزيان. كنبداو من الجنب اللي كيكون قريبه له العقدة، اما الجنب اللي كتكون العقدة خاوية ما كايناش تما، هذاك كنخليوه بحال الا كنلمطو المحنشه. هانتوما البنات بالنسبة سمحوا لي التصوير، انا عندي اغلبية كنخدم بالليل كيف ما كنقول لكم، التصوير يعني غير كنشارك معكم البنات اللي بزاف صراحة سمحوا لي كيقولوا لي شاركي معنا. هانتوما كيفاش كتجي، نتمنى تكون مفهومه الطريقة ديال المحنشه. ديك الجهة كنخليوها بالعاني خاوية باش كندوروها على نفسها. بالنسبة هنا كيكون عندي مخلطه بيض البيض مع الدقيق مع شويش الماء. هانتوما شوفوا المسافة اللي كنخلي باش البنات يفهموا اكثر، المبتدئات طبعا اللي معايا واللي باغات يتعلموا. مرحبا بكم البنات، وسمحوا لي كنتعطل عليكم، ونتمنى انكم تفاعلوا معايا شوية باش نحس بانكم معايا باش ننزل اكثر. وخا صراحة عندي الضغط ديال الخدمة، ولكن ما كنساكمش الدعوات ديالكم وصافي تتكفيني. وهانتوما كيفاش كندهن بالدقيق، واحد الدهنه رقيقه ما كتجيش باينة. نتمنى الفيديو يكون مفهوم اكثر. كلشي دابا نحط لكم ان شاء الله في صندوق الوصف كلشي يبان. انا وريتكم جوج وحيدات كيفاش كيتخدموا، وغادي نكمل حتى ساعة القلي ونبدا معكم. هانتوما البنات بالنسبة ما خليتهاش باتت ولا شي حاجة، هذيك الوريقه سيت الزيت تسخنات، عاد بديت كنحط المحنشات ديالي. راني كنصور بالليل البنات، شوفوا كنبقى نقلب نشقلب. كاينين شي بلايصات كيخرجوا منهم العقدة لان الورقة كتكون ديال السوق صعيبة شوية. انا هنا كنعسلهم في العسل سخونة البنات، كتخليهم في العسل سخونة. نتوما تشوفوا ان شاء الله la finition كتبان كتغطي كلشي. خليتها واحد الفترة، انا حطيتها في الكسكاس تقطرات، وداك العسل اللي كينزل منها كنولي نعسلها به حتى كيجمد عليها. كنحتاج في la finition الزلجلان الابيض، هانتوما اختكم جالسة سمحوا لي، وشويش ديال الورد، ولا بغيتو ديروا effilé حتى هو كيجي زوين. ما حطيت لكمش الصورة حيت كنت درت له effilé وليت حيدتها ودرت غير الورد حتى هو جا مزيون. قبلوا على الروينات اختكم راه خدامه. ايوا الشكل النهائي كيفاش جات المحنشه ديالنا، غزاله رائعة، ما فيها حتى شي عيب الحمد لله، كلشي كيتطرق. صحتكم وراحتكم ودعواتكم البنات، عشركم مبروكه. هنا ما فينيت لها، ما درتلهاش كاع الورد. وعاد وليت درت لها الورد ووريتها لهم بجوج طرق. كاين اللي ما كيبغيش داك الورد، كيبغيها غير هكا simple. تقدري تفينيها ب effilé، كتقدري تفينيها ب haché، طبعا اللوز. وبالصحه والراحة، ورمضان الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة والرزق والتيسير يا رب. السلام عليكم، bye bye.